السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم شرح ودرس عن عملية الدمج أو أيضا عملية الديجيتل آرت. عمل بسيط راح يكون كوب مع موديل. وللمعلومية في ناس تستفسر كثير عن الصور، راح أبين لكم في الديسكريبشن موقع شراء صور، انك انت تشتري صور وتخسر عليها وتاخذ كواليتي كويس وشيء جميل، احسن من انك تبحث عن يعني بعض الصور بجوجل او بعض محركات البحث وما تحصل الجودة او المطلوب. اليوم راح يكون هذا كوب الشاهي مع الموديل خلف الكوب، وراح نشوف الخطوات اللي نقدر نسويها عشان نوصل بالعمل إلى الشكل المطلوب. أول شيء نحدد الصورة. طبعا أنا مصور 3 صور، هذه واحدة 2 3. طبعا الاختيار وقع على هذه، سوي لها اوبن، راح يفتح لك الكاميرا راو. هذه الصورة إضاءة من الأعلى ومن اليمين واليسار إضاءة. طبعا التباين في توزيع الإضاءة اللي شايفينها هنا نتيجة يعني الضبط الإضاءة تماما على الوجه بشكل متساوي. يعني لو تشوفون على الجسم برضو هنا، ونتيجة برضو الكواليتي الإضاءات أو السوفت بوكس أو الستريب بوكس برضو الكواليتي حقها ضعيف أو مو بالتوب يعني، فلذلك اضطريت اني توجيهها اني اتعب عليه شوي. اول الخطوات اللي نسويها في اي عمل انك انت تصحح ابعاد الصورة في من اللينز كوركشنز، بعدين بروفايلز انيبل. تلاحظون قليل يعني التحسين بس برضو يساعد. طبعا تبغى تصحح الكلرز برضو ما عندك مشكلة، ولكن اللي يهمنا النقطة الثانية اللي تهمنا اللي هو البيسك. أول شيء الاكسبوجر نرفع شوي في إضاءة واطية، جميل. الكونتراست نحاول نخففه شوي، نضغط Open Object، راح نفتح العمل هنا. أول ما ناخذ الأداة اللي هي الكويك سيلكشن تولز، على طول نبدأ في تحديد من الخارج إلى الداخل. طبعا راح نعاني صعوبة بعد شوي كل ما قربنا، ولكن بنسيطر عليها. الأداة ذي فعلا يعني إصدار عن إصدار تتحسن. نضغط على Alt. طبعا هذه اختصارات اللي هو التابلت من ووكم، وراح إن شاء الله أقدم عنه شروح برضو قريب. طبعا ما نحرص على المناطق هذه، منطقة الشعر، قوم بالتحديد بشكل متساوي. تلاحظون هنا شايفين معي كيف هذا كل يعني التحديد وسهولته كذا. هذا بفضل أول شيء حدة الشاربن وضبط الفوكس. ثاني شيء الخلفية البيضاء تساعدك على التباين اللي هو ما بين الموديل وما بين يعني الألوان، جميل، وما بين اللون الأبيض في تباين كبير. بس لو مثلا كان حطينا مثلا لو تشوفون هنا الخلفية الرصاصية، راح يكون الرصاصي قريب جدا من بعض الألوان اللي هنا، فراح تعاني هنا. جميل، نقرب بعض الشيء في مناطق هنا، مثلا صغر البرش، نضغط على Alt، صغر البرش. شفت كيف هنا في منطقة بياض، سطوع اكسبوجر عالي، عشان كذا راح تعاني. فلذلك بحذر شوي. شايفين برضو هنا لو انه رصاصي ممكن انها تدخل على الخلفية. طبعا ما نحرص ان بنسوي برضو
لمسات أخيرة بس. الشيء اللي نشوفه ونقدر نعدله ونعرف إن يعني راح نعدله، ما عندك مشكلة في إنك جميل التحديد تماما. جميل. عند المنطقة هذه شوي مثلا تلاحظون إنه تحديد توقع جميل. عند المنطقة ذي نحاول مثلا، طيب خلنا نشوف، نحاول نصغرها شوي، يعني نقلل الخسائر. يعني جميل. طيب بعدها نصغر نشوف، نضغط على شيفت وكوماند واي او شيفت وكنترول واي عشان تعكس التحديد على الموديل. ندبل اللاير عشان يكون هذه خام ما تلعب فيها. نسوي اغلاق لها. على الريفاين ايج يمين نقوم بتكبير البرش ومن برا الى جوا، نقوم بتحديد مناطق من بيها راح يعالج الآن. طبعا في ثقل عشان التسجيل وعشان برضو المعالجة. نضغط هنا راح تتعالج. طيب سمارت ريديوس، وبرضو الكونتراست نرفع شوي. شايفين هنا في تقطيع، هنا برضو في بعض اللمسات. طيب ما يحتاج، على طول نحط اللي هو نيو لاير وذ لاير ماسك، يعني نسوي لاير وعليه ماسك. نسوي اوكي، فتشوفون هنا في لاير جديد. طفي الماسك، شايفين حدد لي. طيب في طريقة انك انت تصلح او تعدل مثلا الرتوش او الاشياء اللي راحت منك. تختار فرشاة، تختار اللون الابيض او تضغط على دي عشان اللون يتغير الاصلي اللي هو الاسود والابيض. تضغط اكس عشان تحول الالوان. تصغر البرش سواء من الكيبورد او من التابلت نفسه. تختار نوع البرش، يفضل ناعم بس نسبة الهاردنس يعني 30، خليها 30. نرسم على مو على الصورة، يعني الرسم ما راح يكون على الصورة، راح يكون على الماسك. ونحدد بالابيض مثلا، نعكس اللون، الاوبسيتي نخليه 100%. نحدد، صغر البرش بعد شوي، شايفين معي؟ ارسم يعني هذه مناطق معروفة انها دائما يضيع منها التفاصيل. تبغى مثلا تعطيه مثلا هنا تبين يعني الشعر، تعطيه اوبسيتي اخف مثلا. تكبر البرش شوي، تعطيه على انه يعني الشعر على قدنا يعني. نرجع للأوبسيتي، رجع 100%. هنا رايح التفاصيل شوي خفيف. حاول نصغره، كل ما صغرت كل ما تحكمت أكثر، كل ما بغيت تشوف الشغل أو العمل. مثلا شوف المنطقة هذه مثلا ما تدري يعني، ممكن إنك تدخل شوي وتطلع على الخلفية، فتقوم تعمل إنك أنت بضغطك على الشيفت وضغطك على الماسك تطفيه، تروح على الأطراف تحدد. ليش اخترنا هاردنس؟ تحدد، بعدين تضغط عليه ضغطة واحدة ينفتح معك. شايفين كيف؟ إذا تبغى تعرف تحديدك كيف صحيح ولا لا، تشوف لازم يكون في خط رفيع جدا. لو تشوفون
في خط رفيع جدا ما بين الخلفية وما بين المودلز. طيب نطفي ثاني مرة اللي هو الماسك، نسوي عملية اوف او ديسبلاي. عدلنا هنا، طبعا هنا في برضو عدلنا هنا، شوف ندبل اللاير، دبليكيت، طفي. طيب شايفين معي الحبة اللي هنا؟ ممكن انك انت تاخذه من هنا. جميل، تشوفون فيه صار فيه شوي غامق او لون دارك شوي. فاللي تسويه انك انت ممكن انك تاخذ منطقة موازية للضوء. جميل، وراح يكون الموضوع سليم. يعني انت يعني برضو فيها ذكاء انك انت توزع، خصوصا في المناطق اللي فيها انتقال ما بين الظل وما بين الضوء. في اشياء يمديك انت انك يعني تتحكم فيها، زي مثلا المنطقة هذه. برفع المنطقة هذه، المنطقة هذه شو منطقة فاضية هنا، ياخذ منها او يحاول يعالج لك. المنطقة هذه ترفعها فوق من هنا، يحاول يعالج لك. المنطقة هذه شايفين إن في خط ظل هنا ضوء، يمديني مثلا أسحبها هنا فيه الظل عشان يكون في امتداد. برضو تضمن إنه يكون العمل بشكل جميل. مناطق التجاعيد مثلا هنا بحكم التأثير أو الإنفلونس. يمديك مثلا تاخذ مثلا على الخط هذا، يمديك مثلا تخليها على نفس الخط او خط اخر. في شروحات ثانية ان شاء الله باذن الله راح نتطرق لها، زي هذه مثلا. اتوقع لا مو سليمة. كبر حيز المعالجة، نرفعها على نفس المنطقة نفس الدرجة يعني. عمليات بسيطة كذا سريعة. تحدد كنترول دي كنترول دي كنترول دي كنترول دي كنترول دي او كوماند دي عشان تلغي التحديد. طيب يعني اتوقع لو تلاحظون في فرق. تنعيم البشرة أو طبعا ما أيده صراحة للرجال بشكل كبير. بعدين مع الشاربن راح تبان. احنا الآن في طور احنا نسوي عملية دمج. طيب نسوي شفيفة أو نسوي عمل جديد بروجكت، نحطه بعادة كويس، بس أهم شيء الوضوح 300 1000 على 1000 ما عندي مشكلة. 1024 في 1024 أو 1000 في 1000 أو 2000 في 2000، بس 1000 يعني مناسب بحكم أنه راح يسمح لنا عند المعالجة أن يكون معالجة أسرع، أو معالجة بعض الفلاتر اللي استخدمها الآن. نحط الموديل كنترول أو كوماند تي، صغر العمل، قوم بتصغير مع الضغط على شيفت عشان لا تخسر الأبعاد. قوم بتصغير الموديل. طبعا راح نتحكم في كل الأمور هذه بعد ما نفهم الطريقة. جميل، نرفعه شوي، صغر بعد برضو شوي، ضغط على شيفت كنترول تي، بعدين شيفت صغر. طيب
كوب راح يكون قدام، هذا وراه. جميل. طبعا ندبل اللاير، خلاها يعني انا افضل دائما ندبل اللاير عشان لما تتحكم في اللاير الجديده يمديك ترجع للاصل. بعض الاحيان مثلا تخطئ او تعمل اشياء في الاخير تضطر انك انت ترجع لاصل العمل وتاخذ الشفيفه من هنا. لا، دبل اللاير وسوي عمليه اغلاق لها وخلها اخر شيء. جميل. اخر شيء عشان بعدين تاخذها كنسخ احتياطي. خلصت العمل امسح الزايد عشان لا يثقل عليك البي اس دي او اصل العمل. نسوي كليك يمين على الماسك، نسوي ابلاي لاير ماسك. تم تنفيذ الماسك واقتصاص جميع يعني الاشياء المحيطه بالموديل، والموديل تم الاحتفاظ فيه. الان نروح للكوب. طبعا انتم لو شايفين هنا في انعكاس، هنا في كوب. اللي صاير ان احنا يعني بناخذ الكوب. جميل. والانعكاس بنقدر نعملها بعدين. طيب بشكل سريع هذا يسهل عليك انك انت تختار خلفيه بيضاء. ماجيك فونت تول تحدد، يعني اتوقع ما في اسهل من كذا. نحدد برضو كويك سيلكشن تولز، نسوي عمليه الزايد هنا مع ضغط على الالت. جميل. يمكن نستفيد منها او يمكن نشيلها بعدين، ما عندنا مشكله في الموضوع هذا. نضبط الاطراف. من هنا ومن هنا. طيب اتوقع كذا مناسب. طبعا هنا ما عندي مشكله في الانعكاس، يمديني اسوي بعدين. طيب دبل برضو نفس الحكايه. طافي، سوي شيفت كنترول اي او شيفت كوماند اي عشان نعكس التحديد. تقدر انك انت مخير، تقدر تسوي مثلا ماسك عليه. جميل. او انك تسوي عملية كنترول او كوماند جي، تاخذ على شريحة ثانية. طبعا بنواجه صعوبة هنا ولكن راح نتحكم فيها ان شاء الله بالتفريغ اللي هو السلكت كلر رينج. لا نستعجل وناخذ العمل بالفي موف تول. سوي هنا، صغر العمل كوماند تي او كنترول تي، صغر الكوب، حطه قدام الموديل. طيب صغر بعد، شفت. جميل. طيب خف البوستي. شوف اتوقع بينا ناخذ الموديل شوي هنا، ناخذ الكوب نسوي كذا، نكبر شوي بحيث تكون الرجل على طرف الكوب. مو معقول انها تطلع في الانعكاس. طرف الكوب مثلا كذا. طيب صغر الموديل شوي. طيب
اتوقع كذا نكبر العمل نشوف هنا هنا طيب ما عندنا مشكلة في المسافة، راح نحاول نعالجها. نحاول نحدد select من coloring، اختار المنطقة هذه. جميل. ما علينا من الموضوع هذا، بس أهم شيء إنه أخذنا المناطق هذه. طيب سوي ديليت. جميل. من الأطراف يعني تشوفون، يهمني الأطراف، يهمني بعض التفاصيل اللي هنا. طيب جميل جدا. طيب ايش نسوي؟ نروح على الثاني. هذا حل من الحلول. طبعا كل الحلول هذه تجاري، ما في اي تفكير سابق او تخطيط سابق مني قبل الدرس، فلذلك راح نفكر مع بعض ونشوف. الحل الاول انك تاخذ المنطقه هذه او منطقتين بحيث انك تسوي لها معالجتين. مثلا نقرب، نحدد بالبن تولز، شايفين معي الخط هذا، او خلونا على الخط هذا. طبعا في هناك الشاهي او الطرف الاخر الشاهي ما علينا منه. جميل. نحاول الباقي يعني نسوي كذا لانه راح ناخذ جزء كامل، فالباقي مفرغ فما نحتاج ان يعني نسويه على الطرف. كليك يمين، ميك سيلكشن، نحط 1 بيكسلز اللي هو دقة التحديد. اوكي جميل. سوي كنترول جي، طفي هذه. نحاول نخففها. جميل. نحاول نخففها مرة يعني. طبعا لما نحط هنا خلفية بيضاء. جميل. مثلا نسوي بينت نص الخلفية راح يبان معي. طبعا في هنا بعض أطراف طرف الماسك دائم، هذه مشكلة دائمة، فبالما يعني بالساحة والريزر نمسح الأطراف هذه لو شايفين. طيب جميل. نفعل سوي تدبيل. الأرجل مو معقولة أنها تبان في هذا، فنسوي بالريزر برضو طفي واحدة منها وننزلها تحت أو نخليها أصلا، وهذا أتحت شيء يعني. بالمساحة على الموديل نكبر المساحة أو نكبر هذا. شوفوا معي كذا، شايفين كيف اختفت من بعيد. تضغط لين تختفي أطراف الرجل. جميل. صغر البرش، نقرب مرة.
الفكرة انه غير معقول ان مثلا ابعاد الشخص من خلف القزاز زي قدام القزاز. فاللي صاير احنا بنروح نضبط الموضوع هذا، او نسوي انبعاجات. نسوي مثلا نكبر البراش. شوف اول شيء منطقة من هنا، جميل. نحاول يعني نعطيها بعض المشاكل. ليكوفاي زي كذا مثلا. اشياء يعني تعاملك مع المويه انك انت تسوي اشياء غير معقوله. مثلا المواد السائله انعكاس الشخص عليها دائما غير دقيق. نشوف مثلا في هنا فاي بحكم ان الكوب خلاني اسوي كذا، بحكم ان الكوب في النص دائما مقعر، فيعطيك كبر في الابعاد. طيب اتوقع كذا مناسب بعض الشيء. بدي تحفظ على المناطق هذه مرة يعني. أحس إني صرت كبير الشيء كذا كذا. نسوي في عدم انتظام في الخطوط عشان إيش؟ نشوفهم كذا بإذن الله. يعني في برضه هنا نرجع مرة مو بعجبتني كذا، معليش. طالع فخاد دجاجة يعني اتوقع كذا. برضو فيها كوميديا يعني، لو تلاحظون فيها كوميديا شوي. ننتقل للخطوة الثانية. نسوي لاير جديد، او معليش نروح على فلتر اسمه نيك سوفتوير كلر اي اكس برو 4. جميل. نختار ديتيلز، نختار اللي هو ديتيلز اكستراكتور، اللي هو هنا ديتيلز اكستراكتور. نخلي النسبة زي ما هي، نعطيها اوكي. طيب اثبت لكم الموضوع او نحل الموضوع هذا، وصراحة حل سحري. بالضغط على الكوماند تحديد، حدد، نروح على سيلكت موديفاي كونتراست 1 بيكسل، تقول له شيل 1 بيكسل او تحديد 1 بيكسل. طيب خلينا نقرب عشان ايش تصير الخطوات واضحة لكم. شايفين؟ حدد على نهاية الموديل، سوي سيلكت موديفاي كونتراست، سوي 1 بيكسل. شايفين معي ينزل شوي، نزل شوي. سوي الآن ماسك، نعمل عليه ماسك. شايفين؟ شلت أنا 1 بيكسل من أطراف الموديل. هذا خيط رفيع ما بين الدمج ووضوح الدمج. بدل ما تسوي مسح، تسوي
انك انت تحدد وسلكت ميديفاي، بعدين كونتراست، بعدين تسوي عليه 1 بيكسل، او ممكن بعض الاحيان تحتاج انك 2 على حسب اختصاصك. بعدين تسوي عليه ماسك فقط. نطبق الماسك، طبعا ما احنا محتاجين ماسك. نطبق الماسك، نروح للكوب او تسوي ميرج داون عشان يصير العمل في منطقة واحدة او مكان واحد. نسوي عليه فلتر نفس الحكاية، نيك سوفت وير كلر، برضو نحط اوكي. طيب تطفي او خليه، سوي له اوبستي اخف بواجد او بكثير. جميل بحيث نشوف الفرق، يعني شوية لون. جميل. طيب خطوة مهمة اللي هو البين والدوج البين. نيو لايرز، طبعا من هنا نحط اوفرلي، نختار فيل وذ اوفرلي نيترال اللي هو اللاير رصاصي. نسوي ربط بالماسك، كوريكت كليبينج ماسك، يعني راح يصير اي معالجة راح تكون على الشفيفة هذه او على الموديل نفسه، بحكم انه مفرغ ما راح لما مثلا تحدد او تسوي شيء ما راح تنتقل الى الخلفية او ما راح تنتقل الى مكان اخر او المكان اللي تحته. مثلا لو سويت هنا خلفية وسويت مثلا بين راح يصير يعني على الخلفية وعلى الموديل، بس بحكم انك ربطته بالموضوع هذا او الماسك كليبينج ماسك راح تضطر او ما راح يصير المعالجة ابعد من الموديل. نختار أداة الدوج البين، نحط النسبة 15، منطقة الرقبة نعطيها شوي تبييض. منطقة اليدين بحكم ان في هنا تعاملك مع طرف الكوب، فمفروض انك تسوي بيرن اللي هو غامق او حرق، شايفين؟ سوي عملية. طيب على نفس الموديل طرف او اكيد يعني الكوب مهما كان يعني الأشعة تنفذ منه اكيد انه لابد انه تقل حجم الإضاءة، فنسوي بيرن. شايفين معي؟ خلي النسبة طيب ما عندنا مشكلة بالموضوع هذا. نسوي لاير عشان نعالج المشكلة دي، وبرضه نفس الحكاية correct clipping mask. نروح على البرش نخليها مثلا 20 25 إلى 30، يعني الحدود هذه. أنا نخليها 27. نختار soft light ونختار اللون مثلا أسود. نسوي هنا خفيف، صغر نرسم هنا جميل، نرسم هنا. طيب يبان هنا، شوف كيف شايفين معي في هنا ظل. طيب نرسم على باقي المناطق يعني المراد انها تصير غامقة.
نرجع لطبقة الدوج البين، نضغط حرف الأو، نرجع لنفس هذا. الآن بحكم إنه هنا فيه ظل لابد يكون هنا في ضوء. ليه؟ عشان يكون هذا الطالع وهذا يكون أو يعني يكون أفضل للشكل. لو تلاحظون معي الآن لما نحرق أو كبر كأنه على طرف، شايفين كيف؟ كأنه طرف الكوب على الملابس، يعني كأني أنا لازق مرة أو ملتصق بالكوب، فعمل لك زي العفطة هنا. لو كثرنا مثلا بي أو بي بروش اللون الأسود برضو هنا، وعلى اللاير اللي سوفت لايت برضو هنا. طيب اليدين برضو نعطيها سواد أو شوية شايفين كيف؟ طيب صار فيه بعض الموائمة، يعني لو طفينا مثلا أو سوينا إيقاف يعني طبعا مو على أني أنا داخل الكوب، لا أنا خارج الكوب بس من الجهة الثانية. لو داخل الكوب لازم فيها بلل وفيها أمور، وبإذن الله في أعمال كثيرة راح أتطرق للشيء هذا. طبعا الوجه نسوي عملية بيرن هنا، أو لكن مختارين إن هذا نضغط حرف الأو، صغر البروش، نروح على اللاير الجري، البعد الثالث هو انك انت تعطي المناطق اللي فيها ضوء إضاءة، والمناطق اللي ما فيها ضوء تقلل الإضاءة. يعني مثلا زي كذا، إضاءة هنا، إضاءة هنا، إضاءة هذا، إضاءة هنا، طبيعي إنها تكون الإضاءة هنا، هنا برضو. طيب هنا نحرك خفيف بس لأنه أصلا واضح وضحت، يعطيك بعد ثالث. طيب الأصابع تعطيها هنا حرق، أو هنا دوج وهنا بين، هنا دوج هنا بين، هنا دوج هنا بين، هنا بين بس، أو معليش دوج. طيب هنا في إضاءة، هنا دوج هنا بين، هنا دوج هنا بين، هنا دوج هنا دوج كذا، هنا بين، بين هنا، بين هنا، بين حرق. طيب طفي وشغل، في فرق واضح، في فرق واضح. طبعا الانعكاس تماما جميل كويس. خلفية بيضاء أبيها، خلفيات نسويها يعني بشكل آخر ما عندي مشكلة، ولكن أشوفها كذا مناسبة أبيض عشان الانعكاس، أبغى الانعكاس. نسوي أو ندبل مثلا تدبيل جميل. نرجع ثاني مرة نربط الليرين هذه، كليبينج ماسك، يعني ناخذ الشخص هذا طبعا هنا ولا هنا ما عندي مشكلة. بالموف تولز حرف V
نسوي عملية تي، نقلبه. حلو. نسوي عملية كذا مثلا، نسوي الجهة الثانية. طبعا نخفف الأوبسيتي. نروح بالريزر، كبر من بعيد من بعيد من بعيد، لا تقرب او لا تصير يعني قريب من المكان، لين تروح معالم الشيء او هذا، لين تصير يعني بنفس او بنفس يعني بعد او نسبة اوبسيتي للانعكاس. يعني اتوقع كذا مناسبة. في هنا مثلا مو معقول ان اسود وراء يصير فيه انعكاس، يعني مثلا شفت المنطقة هذه، مو معقول ان يصير فيه يعني هنا الرجل خلف بلاك او اسود بحكم يعني تدبير طبقة القزاز مع الشاهي، يصير فيه هنا انعكاس. فلذلك تسوي عملية تمسح من هنا، تمسح من هنا، يعني كذا يكون يعني قريب. جريد ماب أبيض على أسود، نفس الحكاية. تهدي اللون، تحطيه من 30 إلى 20، يعني ما أيد أفضل، يعني 30 إلى 20، يعني خلينا نقول 25 20 25 23. خلينا نشوف يعني شايفين معي، يعني يعطيك اندماج. طيب بحكم ان اللون ابيض خلفيه بيضاء فما نقدر نسوي تون عام. التون انت تضبطه غالبا انا اضبطه بالفلتر اسمه اكسبوجر. سوي في النهايه صدر العمل او شيفت والت كنترول او شيفت والت كوماند، بعدين حرف الاي راح يدمج لك العمل. تضغط على الت، تضغط عليه، راح يتفعل لك. بس هذا اللي اعمل الان اني اروح الفلتر، اروح الاريان سكين اكسبوجر 5. البرنامج هذا جميل في الوورم، مثلا تختار وورمينج، جميل. تقلل أو تختار الكلر عشان يصير فيه تون جميل. والشاربن فيه يعني عنيف، خلي النسبة 10، ما احنا محتاجين أكثر من كذا. بعدين بلاي، شايفين الفرق؟ كبر العمل، شاربن عنيف، حدة غير طبيعية، الوورم أو التون صار أفضل. أتوقع كذا أن انتهيت من العمل. استخدمنا بعض الأدوات اللي يعني قمنا بشرحها، بعض التكنيكات اللي أتوقع أنه واضحة. أي سؤال أي استفسار أنا مستعد لجميع استفساراتكم بإذن الله أجاوب عليها بشكل كامل، وإن شاء الله إلى دروس احترافية أكثر وفيها بعض أو فيها احترافية أكثر، وراح تفيدكم إن شاء الله في عملية الدمج، عملية التصوير الفوتوغرافي، عملية المعالجة وأشياء كثير. انتظرونا بالجديد والمفيد إن شاء الله، ولا تحرمونا من السبسكرايب ومن اللايك ومن الشير على قناة اليوتيوب بمدونة انستقرام، ولا تحرمونا من تعليقاتكم ومشاركاتكم على المدونة، وأرحب بأي شخص عنده أي استفسار. شكرا لكم وإلى اللقاء.